السلام عليكم البنات، معكم ايمان كاطو. وهاد النهار جبت لكم طريقه تزيين هاد ال wedding cake نتاع ثلاثة طبقات نتاع عرس. طريقه زعما جبت لكم طريقه سهلة ومع التقنيات باش ما يطيح لكمش الكاطو، باش تشوفوا كي كندير نمونطي الكاطو. وان شاء الله هذا الفيديو راه كان عندي قديم في التليفون ديالي وما حطيتوش، بغيت نخوي التليفون، راني كنحط دابا كنحيدهم من تليفوني. ان شاء الله الفيديو اللي مور هذا غادي نحط لكم الطريقة نتاع التعمار من المهم جوج طبقات من A à Z ان شاء الله مور هذا الفيديو هذا. هنا كما كتشوفوا الطبقة الاولى اللي درتها هنايا عمرتها ليلة قبل ولا غد لي عاد كنجبدها، كندير كريمة الزبدة نتاع السويسريه meringue suisse، وكان نبوشي بهذا البوق هذا. هذا البوق كنقولها لكم دائما كيسهل البنات عملية نتاع ال lissage. كندوز بهاد la palette، من بعد كندير هاد الكوبات، هذه سميتها كوبات البنات، شريتهم من AliExpress هي وداك البوق. صافي كنبقى نملس هكا. شفتوا معايا طريقه التملاس، زعما بزاف الخطرات درتها معكم البنات. الا بغيتو غير دوك الفيديوهات الصغار اللي كنحط ولا الجديد ديالي اللي كنحط في الفيديوهات قصيرة، دخلوا عندي في التيك توك ولا في الانستغرام. صافي كنبقى نعمر هذوك البلايص اللي خاويين. الا بانت لي شي خشه ولا هذيك فرتيته ولا من تاع la génoise كنحيدها حيت كتضيع الديكور. صافي كنبقى نملس هكا حتى كيملاس لي الكاطو ديالي. بطبيعة الحال la crème تكون زعما بدرجة حرارة المطبخ، تكون انا كنديرها تم كنزوق بها، وتكونوا دوزتوها بهذيك la feuille البنات، هذيك الاداة الجاوجه نتاع الروبو باش كتحيد لكم هذوك الفقاعات منها وكتجيكم ملسه. هنا البنات انا ما كندير لا disque لا والو، هانتوما غادي تشوفوا معايا ثلاثة الطبقات وما كندير لا disque لا والو، كتجي مقاده. غير خصكم في ال lissage خصكم تعطيوها الخاطر. هانتوما كتشوفي كنشوف انا شي بلاصة خاوية كنولي نزيد la crème au beurre وكنقاد من الجناب حتى كتعطيني حتى كتبان لي. كنبقى من بعد غادي ندير لها بهاد الاداة هذه، راه من اللور دايرة بحال المسطره، ما جاتش باينة في الفيديو، ولكن غادي نبقى نعبر من الجناب واش نفس العبار اللي هنا في هاد القنت هو اللي في هاد القنت، ولا غادي تجيبوا واحد الاداة اداه كتباع عند الدروغريين في المغرب، الناس اللي في المغرب، الناس اللي كيبيعوا مواد البناء وقيله، كتحطوها في الوسط وكتجيكم فيها بحال واحد الماء وكيبين لكم داكشي واش راه متوازن ولا ماشي متوازن. كما كتشوفوا راه كنبقى نملس ونعاود نملس ونعاود. وهذه احسن حاجة كنكون مستمتعه بها، هي هاد التزواق نتاع الكاطو. هانتوما كتشوفوني كنعبر من هنا ومن هنا، كنشوف واش نفس العبار كاين هنا هو اللي كاين لهيه. هنا جاتني شوية طالعه، غادي نقص منها بهاد la palette، وغادي ندخلها للثلاجه شوية. هنا كنجيب العبار اللي في الكاطويه الجاوجه، وجبت هادو البنات في الفيديو الجاوجه راني غادي نوريكم الناس اللي ما عندهمش هادو، راني شريتهم غير من اكسيو، ولا كتستعملوا هذوك اللي كيشربوا بهم العصير، ولكن كيكونوا تاع البلاستيك وكيكونوا قاصحين. ها هما بحالهم، هما في الابيض وهما غير تاع العصير. والبنات هذا هو ال carton mousse اللي كنعاود لكم عليه شحال من خطره، باش كندير الطبقة والطبقة كندخل فيها هذوك العميدات نتاع الشوا وكتشد لي الطبقات بثلاثة. هنا الطبقة الاولى كتحطوها كما كتشوفوا في الطبق النيشان تاع التقديم، الطبقة الجوجه والثالثة كندير لهم هذا ال carton mousse، كنقطعو في الاول carré وكنزوق به حتى كنبغي نحطو فوق الكاطويه، عاد كنقطع له هذوك الجوانب. صافي نفس الطريقة كي درت الطريقة الاولى نتاع الطبقة الاولى، غادي ندير الطبقة الجوجه والطبقة الثالثة. كما كتشوفوا كنزيد من الجناب اكثر يا البنات، من الجناب ما تحاولوا تجيبوهم مقادين. بعض المرات ملي كتبقاو تديو بهاد الاله هادي كتبقاو تكيو على الجهة التحتانيه والجهة الفوقانيه كتميلوا عليها هاد الاداة، وكتجي من التحتانيه ضيقه ومن الفوقانيه عريضة، ملي كتخرجوها من الثلاجة كطردق لكم من التحت. هنايا البنات الكريمة كتجي بيضة، انا ما كنديرش كاع معاها ال colorant بيض، غير هذيك البيض كنضربو نتاع la meringue suisse. كيما قلت لكم راني حاطه déjà في الفيديوهات لتحت، ولكن الفيديو اللي غادي يكون مور هذا غادي تكون جوج طبقات من A à Z، ابتداء من الجينواز، الكريمة كيندر بوينو تاع الحشو، la sauce، الكريمة الزبدة مع التزيين. صافي كما كتشوفوا، كما راك كتشوفوا الناس اللي متبعيني، هذا راه من فيديو راه قديم، هذا انا كنت بدلت هنايا الديكور تاع الكوزينة. صافي كنبقى نملس هكا حتى كنجيب السطح يكون متساوي. voilà كندخلو حتى هو للثلاجه، ونفس الطريقة كما قلت لكم كنديرها في الاخر وتا هو من غادي يبرد غادي ندير له هذوك العمايط في الوسط. صافي هنايا جات المرحلة نتاع التزيين. من بعد ما شدت لي الكريمة ديالي في الثلاجة، هنايا حطيتها باش غادي ندير لها المونتاج. كما كتشوفوا هادوك راهم كيكونوا غلاض، الا درتو هادوك الرقاق نتاع العصير ولكن يكونوا ماشي نتاع الكرتون، كيكونوا نتاع البلاستيك، كيكونوا قاصحين شوية. هادوك بطبيعة الحال غادي يتعمروا داك الوسطاني بزاف، ما غاديش ديروا غير هكا بحالي 5، يعني غادي ديروا كمية مزيانه منهم. هنا كندير كريمة الزبدة كما كتشوفوا الطبقة الثانية. هنايا درت لها داك ال pochoir، هنايا ما صورتهاش ولكن راني حاطه البنات اللي باغيين يشوفوا الطريقة، حاطه فيديو في التيك توك كي كيديروا يصاوبوا هذاك الزخرفه اللي في الجناب. كما كتشوفوا حيدت هذاك ال carton mousse، حيدته بالمقص. صافي وكنبقى نقادها هكا. ولا الا قستها هنايا راني قستها بهاد la palette، كنزيد لها la crème تاع الزبدة وكندهن عادي، يعني ما كيبقاوش يبانوا. كما كتشوفوا دوك العمايد راني حطاهم حتى في الطبقة الجاوجه. هنايا ال carton mousse، وهنايا كنجيب هاد العمايد هادو نتاع الشوا، خصهم يكونوا ناقصين على جوج طبقات، يعني ما خصهمش يكونوا طالعين. كنحشيهم من الفوق، هو الدور ديالو كيدخل كي traverser هذاك كيتقب هذاك ال carton mousse ويهود حتى لتحت وكيشد لي الطبقة مزيان. هنا كديروا الكمية اللي بغيتو، انا هنايا درت 4، تقدروا ديروا الكمية اللي بغيتو الا كنتو خايفين عليها. صافي ونفس الطريقة كنديرها للطبقة الثالثة كما كتشوفوا. هنايا الطبقة الثالثة ما درتش فيها هذوك العمايد ال rose، دوك الدعامات، هنايا درت لها غير هذاك العميدات نتاع الشوا من الفوق وهودتهم تيهودوا تيقيسوا لي هذيك التحتانيه. هنايا قبضت كريمة الزبدة ودرت لها هذوك الجوانب باش ندرك هذاك ال carton mousse. ومن بعد هكا دوزت غير بصبعي باش يحيد لي هذاك الفارق. صافي وهذوك غطيتهم هكا بهاد السينته هذه الذهبية. من بعد كيبقى نتوما و le thème نتاع الكاطو ديالكم. دركت هذوك التقابل اللي في الفوق كاع نتاع العميدات نتاع الشوا. صافي كن nettoyer سطح هذاك البلاطو ديالي وكنقبض هاد دابا الورد درتو هنايا حقيقي. البنات هنايا على حسب، لقيتو الورد حقيقي ديروه، لقيتو الورد نتاع البلاستيك حتى هو انا راه شحال من خطره كنديرو. غير حنا هنايا الورد الحقيقي عندنا رخيص، كنلقاه بعض المرات رخيص على هذاك الورد نتاع البلاستيك. صافي هنا كنبقى نحط عشوائيا، يعني نتوما و le thème اللي عندكم، نتوما وال couleur، نتوما والورد اللي غادي تلقاوه. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديالي واستفدتوا، ما تنساونيش ب les likes، abonner وال partage، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. هنايا البنات انا ما كنزوق لهاش ال façade، هنا كنزوق لها غير الجنب. انا شريت هكا بوكي مخلط وبقيت كنحيد منه اللي يصلح لي واللي ما يصلحليش. صافي زدت لها دوك العريشات هادو كيجيو زوينين في الكاطو، يعني تقدروا ديروا غير شي جوج ولا من الجناب الا ما كنتوش باغينها هكا chargée. هنا مولات الكاطو كتعطيك الفكرة وكتعطي كيبقى ال client هو. Le roi كي كيقولوا له هنايا، خصكم تحترموا الراي نتاع ال client. كتقولوا لهم الاقتراحات ديالكم، ولكن كيبقى الراي ديالو يحترم. بغاها chargée خصكم ديروها chargée. صافي هكا كندير لها هنايا. هنايا البنات كنت كومانديت هادو من AliExpress، ولكن تا كنت كنمونطي الفيديو وشت باللي راه ماشي monsieur madame، شتها monsieur monsieur. الا كنت غلطه كتبوها لي في التعاليق، يعني واقيلا راجل وراجل ماشي راجل ومراة. ولكن هي راه ما دات فيها والو، وتا انا ما لاحظتش، يعني كومانديتها ما لاحظتش. صافي درت لها سميتها هنايا. هادو بنات كنت شريتهم واحد المغازه هنايا، سنسلات وفيهم الحروف، كنت شريت منهم بزاف، ودرت لها هنايا الحرف الاول مع نتاع سميتها مع سميتو. صافي وهاكي جات انا عجبتني. قولوا لي لا عجبتكم ولا لقيتو شي حاجة ماشي هي هذيك، خليوها لي في التعاليق. وداتها المراة وهودتها وداوها زعما مسافة بعيدة شوية، ما وقع لها والو. البنات غير ديروا الطريقة ديالي وتبعوها. هذاك ال carton mousse تقدروا تلقاوه في المكتبة، سميتو carton mousse، هذاك اللي كيديروا به هذوك المهندسين، بحال اللي كيصنعوا فيه واحد هكا واحد ال projet، كيكونوا عاد ما عاد غادي يصاوبوه. سولوه تقدروا تلقاوه في المكتبات. انا الا هودت المغرب غادي نسول المكتبات نشوف واش غادي نلقاه تما. المهم هنايا كنشريه من Cultura البنات، اللي باغي يشريه كنشريه انا من Cultura، تقدروا تلقاوه حتى في Bureau Vallée، ولكن انا كنشريه من Cultura. وشريو نتاع 5 ملم، نتاع 10 ملم كيكون كبير، ونتاع 2 ملم كيكون صغير. كرتونة كبيرة فيها أربعة نتاع هكا البلاكات، وكل بلاكه راه تبارك الله قد الوساده نتاع الصاله، كدير 10 اورو ولا 11 اورو، كدير لكم شحال. وصافي هذا هو الشكل ديالي، نتمنى يكون عجبكم. الى عجبكم ما تنساوش les likes، abonnez وال partage. كما قلت لكم الا بغيتو فيديوهات صغيرة كنحط دائما راني موجودة في التيك توك وفي الانستغرام. اليوتيوب كنخلي غير الحاجة اللي كتكون طويلة. المهم الجديد ديالي دائما كتشوفوه في التيك توك ولا في الانستغرام ولا في الفيسبوك. كانت معكم ايمان كاتو، كنقول لكم à la prochaine fois، بسلامه عليكم.